بعض المرات راه كندير لكم فيديو وكنبقى ساكت، كنخلي الفيديو يهضر. Oui، الفيديو هو اللي كي قال لك let the video do the talking. خلي الفيديو هي اللي تهضر. كاينه ولا ما كايناش؟ راه كيدخلوا القراقير وكيقول لك روح ورينا الاحياء. راه حتى هذا راه حي، هذا في المغرب، هذا فين؟ راه في لوس انجلوس. حتى هذا راه مغرب. ومالك دابا تجيك يا ودي؟ تحية لبن بطوش اللي قاضي الغرض، سي ابراهيم غالي ديالنا اللي طالع غالي غالي غالي. واش مغلى؟ اغلى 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 انفصالي، هو اغلى لاعب، ولكن نقولوا اغلى انفصالي في تاريخ الانفصال. طالع ب 700 مليار، ولا جينا نحسبنا ال total راه كاين 1500 مليار اللي باش طالعه هذه القضية ديال بن بطوش والرباعه ديال بن بطوش. اغلى انفصالي في تاريخ الانفصال، غلا من الباسك، غلا من الكورس، غلا من الكاشمير، غلا من تايوان، غلا. وهادو ماشي انفصاليين، هادو راه دول دول ديال بصح، وهادو وما عقلوش عليهم. والله غير ال drapeau، هاد ال drapeau كتشوف فيه دابا هنا العالم كله يعرفه، والله بلا ما تسول كاع اللي توريه ليه يقول لك Morocco Morocco. واحد سولني قال لي علاش كيديروا النخل ما كيديروش الشجر اخرين؟ والنخل راه عندهم علاقه، مرتبطين بالمغرب النخل. En plus الا جيتي تسول les paysagistes واللي عندهم spécialistes ديال les espaces verts، كيقول لك النخل كي résister الجفاف، ي résister لكل شيء، وحتى ال décoration ديالهم راهم زوينين. والنخل راه ماشي رخيص، راه غالي غالي يا غالي. هذا بولفار مولاي يوسف، هذا الا مشيتي معاه tout droit tout droit، ما تمشي لا à droite لا à gauche، غادي تدخل طيح في مسجد الحسن الثاني التاريخي. تحية للجاليه المغربيه. هذا العام راه الجالية المغربية راه جابوا اللامبورغيني وجابوا الفيراري، جابوا البوغاتي. شافوا المغاربة راه داك الشيء ما عادي في المغرب، ما كاش استعراض. التاريخ ديال المغرب، درت واحد la vidéo live في مسجد الحسن الثاني ودخلوا الخراقيرو وقال لك كنقلدوا الاندلس. مازال ما بغاوش يتصور لهم ان الاندلس هي المغرب. وري لي انا شي دولة عندها بحال القصور اللي كاينين في الاندلس. وري لي شي دولة عندها بحال القصور، les palais اللي كاينين ديال غرناطة وديال غرونوبل. يجبدوا ليا شي، ما كاينش. حتى دابا لا دخلتي عند تقول لهم شكون هو who are assumed، شكون هما اللي مسؤولين على اللي مكلفينهم ب l'entretien واعاده الترميم واعاده بناء المعالم التاريخية الاثرية في الاندلس، يقول لك المورو. المغرب، المغرب ثم المغرب، ثم قال ماذا؟ المغرب، المغرب ثم المغرب هو اللي مكلف بهذا الشيء. وشوف حنا ما عندناش اسلوب السبان والمعيور، حنا عندنا اسلوب الدليل. خلاها الدكتور الصنايبي، الثقة في الوثيقه. نتمنى ديك القناة ديال الدكتور الصنايبي وديال نزار ديال تاريخ المغرب، هادو قنوات تاريخيه، وهاد القنوات يكونوا. ما هضرش على راسي انايا، انا عندي spontané، انا ما عنديش برامج محدده. فين ما بانت لي نبان، فين ما بانت لي ندير برنامج، ماشي مشكل، مقصرين وصافي. ولكن راه كاين حقائق، حقائق. انا راه كنخدم بالوثيقه. هادو القنوات التاريخية اللي عندنا قنوات اللي خصو يكونوا فيهم الملايين نهضروا عليهم، لان كيديروا ابحاث وكيقلبوا. حنا كنجيبوا داك ال cumul اللي عندنا، اللي قريناه في الصغر ديالنا واللي تبعناه وبحثنا، واليوم راه حنا باقيين كنقولوا ما نعرفوا والو. حنا باقيين كنبحثوا وباقيين كنقلبوا وباقيين خدامين، لان ما خصناش نبانوا بحال القراقين وما نبانوش ridicules. La ridiculité, parce que la ridiculité. Le ridiculisme, le ridicule pousse à ما نبانوش مبهدلين، لان الا كنتي مبهدل راه يبهدلوك عباد الله، يضحكوا عليك. ها خاصك تهضر بالدليل. الا ضرب الدورة في مسجد الحسن الثاني، راه درتها شحال من مره، راه غير باش نذكر الناس على ان هذا التراث المعماري راه اصله مغربي، راه ماشي مشرقي، ماشي قطري، ماشي سعودي، ماشي يمني. كل واحد عنده طريقه. والقصور اللي تبنات في السعودية والترميم وذاك حتى في المدينة او في مكه، وكل شيء تبنى على يد مغاربه. La décoration كاملة على يد مغاربه، l'esthétique extérieure كلها على يد مغاربه. حتى ان قطر في الاشهار ديالها ديال la Coupe du monde اعتمدت على كل ما هو مغربي في المعمار ديالو، في l'architecture marocaine ancestrale ديال جدود جدودنا. وكذلك الامارات، الاشهار ديال les produits، soit بيبسي، soit كوكا، soit اي حاجه، كيعتمدوا على المعمار المغربي والصانع المغربي. باش نكونوا شوية منصفين، الصانع المغربي هو اللي كيعتمدوا عليه. وهذا المسجد هذا كنصح المغاربة اللي كيجيو يديروا السياحة في المغرب، داخل المغرب، يجيو هنا ضروري ويديروا des vidéos ويزيفطوهم، يديروا des vidéos ويزيفطوهم، لان c'est très important. هذا راه تاريخ المغرب، تاريخ المغرب. هنا كي تجي هنا كيبان لك الماضي والحاضر، كيبان لك الماضي، le passé et le présent et le futur، parce que هذا شوف، حنا ما كنديروش beaucoup d'efforts، ما كنديروش واحد المجهود كبير باش نبينوا المغرب. غا خرج شد فيديو وصور المغرب، غادي يبان لك كاينه حضاره، كاين تاريخ، كاين شعب عنده bien sûr عنده تاريخ قديم. والمغرب اقدم من فرنسا، طلع ولا تهبط للسماء. فرنسا عندها 100 سنه، المغرب راه فايتو ب 300 ولا 400 سنة باش فايتو. ها بنادم كيشوف الحسن الثاني الله يرحمه، ويشوف محمد السادس الله يطول عمره، وكيقول لك ليوطي. وهذاك السادس منين جات؟ حنا راه حتى داز محمد.